اذا الشباب كنا وقفنا في لابارتي قربنا نوصلوا للديناميك في هذا ليكزامان هذا. اوكي في هذا ليكزامان دونك عندنا لو روبير ار 0. دونك رجعوا لا فيديو اللي كنا جاوبنا على لي كيستيون كامله حتى حسبنا لينيرجي سينيتيك ديتيرميني لي زيليمون دو ريدكسيون دو توrsor cinétique et dynamique. Quatrièmement, calculer l'énergie cinétique. On a calculé l'énergie cinétique. Donc, راجعوا هاد الكيستيون 1 2 3 4 داك الكالكول اللي عملنا كامل. جينا ل 5 قلنا en négligeant le frottement entre la boule et le plan, parce qu'on parle le frottement négligeable, c'est-à-dire la réaction qui est perpendiculaire à le plan de contact, écrire les équations traduisant les théorèmes généraux de la dynamique. En déduire psi et phi et RA et RI, sachant que à t égale à 0, on a les données. Psi point de 0 égale à psi 0 égale à la racine de G sur A, phi point à t égale à 0 égale à la racine de G sur A, psi ou phi à t égale à 0 راه nul. Donc, أول حاجة, on applique les théorèmes généraux. شنو هما les théorèmes généraux اللي نطبقوا هنايا de la dynamique. Les théorèmes généraux de la dynamique. Alors, donc, هاد les calculs كلهم déjà fait كاين لا فيديو ديال l'examen. Je pense aussi l'examen 3 هذا ولا اوكي نتوما تكونوا عارفين الترتيب. Donc, آخر حاجة كنا حسبنا عطينا le moment on a exprimé le moment dynamique au point A. Par la suite, quatrième question, on a calculé l'énergie cinétique. Il est défini 2 fois l'énergie cinétique, c'est le commandement du torsor cinématique et le torsor cinétique. Donc, je vais vous faire ça. وقلت باللي théorème de la résultante dynamique راهم هادو les théorèmes généraux ديال الديناميك. لو تورسور ديال لي فورس تعطي لي فورس وكل وحده لو مومون ديالها ولو تورسور ديناميك لا ريزولتون ديناميك ام غاما جي دائما كتبقى هي كيلكو سوا لو بوين هذا اللي كيتبدل لو مومون ديناميك. دونك لا كيسيون اللي كتقول لي واش واحد لو بوين سوليد هذا ما تنحسبتو في واحد لو بوين سوليد نقدر نستنتجو بشي بوين اخرى حيت راه سي ان شون انتي سيميتريك. لو شون في هذيك لو بوين ا مثلا تقدر تكون ما كتنتميش للسوليد هو لو شون في لو بوين بي اللي كتنتمي للسوليد بلس لا ريزولتون برودوي فيكتوريال بي ا. وكل تورسور راه كيتبدل لو شون ديالو كيتبدل بحال مثلا في لا سينيماتيك هو لا فيتاس في السينيتيك راه هو المومون سينيتيك في الديناميك راه هو المومون ديناميك ولا ريزلتونت كتبدل حتى هي اما اوميغا اما ام في جي ولا ام غاما جي. حتى بالنسبه لي فورس المومون ديال الفورس ا هو المومون ديال الفورس بي بلس لا ريزلتونت اللي عندي هي لا فورس في هذه الحاله برودوي فيكتوريال. دونك سي سامبل راه سي ان شون انتي سيميتريك. داك الشابيتر الاول هذا هو الدور ديالها. دونك هنايا اول مرحله pour appliquer le théorème de la résultante dynamique. Donc on a la cinquième question, bien sûr on va essayer de développer ou bien de donner les équations traduisant les deux théorèmes هادو. Donc هذا cinquièmement. Donc cinquièmement هاد les équations هادو. Donc la somme ديال الفورس ام غاما جي. دونك ضروري خصني نعطي البيلون ديال لي فورس فاش نبغي نخدم في الديناميك ضروري نعطي البيلون ديال لي فورس حيت باغ لا سويت كنحسب لو مومون ديالهم. دونك بيلون المرحله الاولى بيلون دي فورس بمعنى اشنو هما لي فورس ابليكي على على السوليد ديالي ونشوف واش كاين الفروتمون واش ما كاينش لي فروتمون اكسيتيرا. اول حاجه دائما كيكون هو لو بوا. اوكي دونك جو في كوبيي داك لا فيغور باش غنبين لكم لو بوا كيفاش عامل. توجور لو بوا تيكون نازل لتحت ديريجي فيغ سول. فوالا هذا هو لا فيغور ديالنا. دونك بشويه عليكم راه في الاول كتشوف انت راه كيبان لك بلي لو بوا راه عكس زد زيرو. دونك لو بوا من هاد لا فيغور راه عكس زد زيرو. سي تري بيان. دونك ننزلو لهنايا باش نبين لكم مي نورمالمون هاد البروبليم راه تخدمو في واحد الوقت اللي هو وجيز. دونك البيلون ديال لي فورس. اوكي دونك فوالا غنعمل لا ريبريزونطاسيون ديال لو بوا ديالنا. اوكي دونك لو بوا il est dirigé vers اوكي ها لو بوين جي من لو بوين جي وانا غنكون نازل فوالا لو بوا. هذا هو لو بوين. كتلاحظوا بلي لو بوا دونك البيلون ديال لي فورس اول واحد اللي عندنا هو لو بوا هو ديال السوليد حيت لا تيج راه قال لنا راه ماس نيجليجابل. دونك اون نيجليج كاع داك الكونتريبيسيون ديالها. دونك لو بوا نورمالمون دون لو كا جينيرال لو بوا ايغال ا ام فوا جي.
والجي راه عاطي لك نازله، ها هي الجي، فوالا لو جي. الا جيت تشوف الجي هنايا، فوالا لو جي ها هي اللي نازله. دونك جي شويه عليك، جي ايكال موان جي سويفون زد زيرو qui est égal à moins mg suivant z0. و z0 انا راه ما عنديش في الاخر، خصني اكسبريمي دون لا باز في ضرب في زد moins mg z0. ديجا بيناها باللي هي سينوس دو تيتا فاش كنا خدامين هذا البروبليم هذا، قلتوا البي دي اف اللي كنا درنا فيه، اولا ما فيها باس. لا تفرجتوا فيه عاودوا ديروا هذا الكالكول هذا باش تشوف راسك واش فهمتي دوك واش استفدتي من لي زاستوس اللي دازوا قبل. نجيو عاوتاني لو مومون ديال لو بوا، حيت كنحتاجو لو مومون ديال لو بوا. لو بوان دابليكاسيون، نقطه التاثير ديال لو بوا هي جي. مثلا باغي نحسب لو مومون في لو بوان جي ديال لو بوا ايكال هو كنحط البوان فاش كنحسب، والبوان دابليكاسيون هي جي. جي برودوي فيكتوريال بي ايكال زيرو. دائما كنحط البوان فاش كنحسب هي جي كنسبقها على اليسار، واللي على اليمين كنحط البوان دابليكاسيون. فوالا ما كاينش دوك لي نول. مثلا الا باغي لو بوان اون ا، حيت اون ا فين درنا الاخر، فين عندنا لي دوني بزاف، حيت هنا ما غتعرفش انت فاش اون بوان اش اون بوان غتحسب، فاش دير ليغاليتي ديال لي دو تورسور باش نرجع. ولكن انا لي تورسور اللي لاحظت لو تورسور ديناميك كاين في لو بوان ا، لو تورسور سينيتيك في لو بوان ا، سينيماتيك يعني كاع اللي عندي لي بوان لي دوني اللي عندي كامله في ا. دونك لو مومون في ا نقدر ندير لا غولاسيون ديال الشون اونتي سيميتريك، راه هو لو مومون ديال لو بوا في جي بلس لا ريزولتونت ديال التورسور ديال لي فورس. شنو لا ريزولتونت ديال التورسور ديال الفورس؟ هي بي. هذه راه اول حاجه لا فورس نفسها برودوي فيكتوريال جي برودوي فيكتوريال جي ا. سي تري بيان. هذا لو مومون في جي الي نول. البي هو موان ام جي سينوس دو تيتا دبليو بلس كوسينوس دو تيتا زد. تقول لي علاش حسبتي في ا؟ حيت باغي ندير ليغاليتي ديال لي دو تورسور، وانا راه ضروري خص يكون عندي نفس لو بوان. اوكي برودوي فيكتوريال من جي ل ا، واش لاحظ معايا مزيان، من جي ل ا. من جي ل ا قلنا هي 2 زا سويفون زد، 2 زا سويفون زد. وحدوا راسكم مع البرودوي فيكتوريال يكون نفس لا باز، باش دير دائما عندك لا باز اللي هو يو دبليو زد، وتدور عليه في هذا السونس بوزيتيف. دونك عندنا دبليو برودوي فيكتوريال زد، دبليو برودوي فيكتوريال زد هي يو، وزد برودوي فيكتوريال زد دائما هي نفسها هي زيرو. دونك انتم فاش كيقرب لكم لي زيكزام هاد زد فيكتوريال زد تبقى تفكر فيها بزاف، راه دائما اي فيكتور برودوي فيكتوريال نفسها راه لي نول، حيت سينوس زيرو راه زيرو. دونك تبقى لنا هي موان ام جي موان دو ام جي، ما ننساش موان دو ا ام جي سينوس دو تيتا، ما تنساوش سينوس دو تيتا، ما تنساوش هذا السكالير. بقات لك دبل في برودو فيكتوريال زد اللي هي يو. وفوالا هذا هو لو مومون او بوان ا ديال البوا. راه من لهنايا راه ممكن تحط هذا التورسور هذا ديال البوا، مثلا تقول لي بوا اوكي ديال البوا او بوان ا، غتحط لا فورس ديال لو بوا ولو مومون او بوان ا ديال لو بوا دير ايكال. اوكي حنا ما نضيعوش الوقت، نجمعوا لي فورس اكستيريور كامله في مره واحده، نجمعوا لي تورسور كامله في نفس لو بوان. مزيان، ها لو بوا سالينا معاه. دابا باقي لنا قال لنا ما كاينش لي فخوتمون، ولكن دابا باش غتبقى هذه اون كونتاكت، باش غتبقى هذه اون كونتاكت، باش تبقى اون كونتاكت افيك لو بلون. راه قال لنا افيك لو بلون. دونك من بين الاغلاط اللي كديروا هو انك غادي تقول لي فوالا حتى هنا غادي ندير عموديه، لا قال لي غير افيك لو بلون. كتقرا رجع للتكست غيقول لك غير افيك لو بلون. راه دايره لا رياكسيون اون اي راه الي سوفون زد زيرو. علاش لا رياكسيون اون اي الي سوفون زد زيرو؟ حيت هنايا لو كونتاكت، حيت هنايا الله يجازيك لو كونتاكت، لو كونتاكت اللي عندنا هنايا، لو كونتاكت اللي عندنا هنايا راه ما كاينش لو فخوتمون. داكشي باش كنمثلها الي بيربونديكولار على لو بلان. اوكي هذا هو ار ا. ار اي ما عرفتش، ار اي ما عرفتش، ما قاليش ار ا باردون ما عرفتش. مي ار اي باردون هذه ار اي لا رياكسيون او بوان اي اونتر الكونتاكت اونتر لو بوان اي اونتر لو بلان اونتر السوليد ولو بلان. اوكي حيت عندي لا سفير راهي محطوطه فوق لو بلان، ها لو بلون في لو بوان اي، ولا رياكسيون او بوان اي راه عمودي. علاش؟ دائما حيت هنا يا با دو فروتمون. وهذا هو لو بلون اللي عندكم، لو بلون اكس او اي ولا اكس 0 او اي. سي تري بيان، هو اللي مثلت هنا بالصفر. لا رياكسيون راه عمودي هنايا، الله يرضي عليكم. اون ا الله اعلم، مازال غادي نديرو التيوريم دو لا ريزولتون ديناميك اللي غتخرجنا. صافا دونك هنايا غادي نجي نشوفوا لاكسيون اون ا. اوكي اكسيون اون ا بيان سور راه هو ديال لو بلون على السوليد. اوكي راه بلون على السوليد. اشنو غادي نعمل؟ دونك فوالا اون اي باردون، اون اي هو اللي غادي يسهل. اون اي اشنو عندي؟ دونك لا رياكسيون اون اي
راه égal le module ديال RI suivant Z0. ما عارفش أنا le module ديالو qui est égal à RI. le module دائما الفيكتور دائما هو المنظم ديالها في الفيكتور اللي كتبورتيها. Z0 هو سينوس دو تيتا W بلس كوس تيتا زد. هادشي ديجا درناه المرة اللي فاتت. يلا نجيو نحسبوا اون ا. دونك لو مومون ركز مزيان في هذه الحاله باش تفهم مزيان. لو مومون ديال ار اي اون ا اشنو كنجي كنحط ا هي الاولى. اوكي برودوي فيكتوريال ار اي. وشنو هي البوان دابليكاسيون ديال لا فورس ار اي. البوان نقطه التاثير. نقطه التاثير هي اي. اوكي في اي. دونك هذه راه فورس دو كونتاكت في لو بوان بونكتويل. دونك اي اللي كنحط هنايا سي تري بيان. دونك ا اي ايكال كوا. ا اي راه ما عنديش هي راه هي ا جي بلس جي اي غير من لا فيغور برودوي فيكتوريال ار اي. دونك جو بونس غتكونوا تدربتوا على هذا الكالكول هذا. دونك ا جي قلنا قبيله هي موان 2 ا سويفون زد. وهذه جي اي هي موان ا زد 0 برودوي فيكتوريال ار اي اللي هي ار اي سويفون زد 0. ونرجعوا لهنايا راه باينه من ا جي راه هي موان 2 ا زد. و جي اي راه باينه من جي الاي راه هي لو غايون ديال الصفر حتى لهنا هو لو غايون اللي عندي. اوكي لو غايون ديالها هو ا. وعكس زد 0. شوف زد 0 فين غادي. فوالا من هنا عاوتاني زد 0 برودوي فيكتوريال زد 0 نول. ولكن زد برودوي فيكتوريال زد 0 ديجا كالكولي راه هو اللي كنا لقيناه هو. نزيدو نحسبوها يلاه سير. دونك ايتيغال ا موان 2 ا زد موان 2 ا ما ننساش ار اي. ما ننساوش ار اي سكالير ار اي حيت هو نورم. زد برودوي فيكتوريال زد 0. شنو هو زد 0 هو كوس تيتا زد بلس سينوس تيتا دبليو. وقلنا زد برودوي فيكتوريال دبليو راه هو اللي عندنا هو دوك عندنا يو دبليو زد. دوك عندنا اوكي زد برودوي فيكتوريال دبليو راه في المنحل عكس المنحل الموجب هي موان يو افيك لو موان اللي هنايا هي بلس. غتجينا هي 2 ا فوا ار اي. هذا زد برودوي فيكتوريال زد راه نول. هذا برودوي فيكتوريال هذا هو موان يو. ما نساوش لو سينوس دو تيتا suivant U. وهذا هو le moment au point A de la réaction RI. Voilà. Donc هذا هو le moment اللي باغي نحسبو حنايا. C'est très bien. Voilà notre expression اللي كنقلبوا عليه. Voilà. Donc المرحلة الأخرى donc la réaction قال لي la réaction en A. donc كتلاحظوا هنا شوف غير في السوليد عندك لو بوا كيأثر عليه. عندك التأثير ديال لو بوا الوزن ديال الجسم لو بوا. لا رياكسيون باش يبقى اون كونتاكت مع لو بلون دار تكون واحد لا فورس. ولا تيجي باش تبقى هنايا خصها تكون واحد لا رياكسيون ار ا. بمعنى لاكسيون اون ا اكسيون اون ا. باش تزوين لاكسيون اون ا ما كنعرفش ار ا. انا ما كنعرفش ليكسبرسيون ديالها. مي لو مومون اون ا دو لا رياكسيون ار ا راه بسيط. كنحط لو بوان ا هي الاولى على اليسار. لو بوان دابليكاسيون ديال لا رياكسيون ار ا نقطه التاثير ديالها راه في ا برودوي فيكتوريال ار ا. il est nul. très bien. حيت نقطه التاثير ديال لا رياكسيون ار ا راه هي لو بوين ا كي سيتي سور لاكس او زد 0. دونك فينالمون انا عطيت البيلون ديال لي فورس ولو مومون ديال كل فورس. دونك من هنايا غتجي عندي غيكون عندي الحق ديال انني ندير ليغاليتي. اوكي تيوريم اشنو قلنا ليغاليتي ديال لي دو تورسور اللي دوينا عليها قبيله. لا سوم ديال فورس اكستيريور ايغال ام غاما هي التيوريم دو لا ريزولتون ديناميك. دونك اون ابليك لو تيوريم دو لا ريزولتون ديناميك. يلا بشويه علينا on applique le théorème de la résultante dynamique. Application, donc théorème de la résultante dynamique. Je suis en théorème de la résultante dynamique. كنحدو منها شي كومبوزون ديال شي فورس نحدو شي دوني. اوكي فوالا. دونك لو تيوريم اشنو كتقول هاد لو تيوريم de la résultante dynamique. كتقول لك toujours la somme des forces extérieures dans un repère galiléen bien sûr la somme des forces extérieures dans le repère fixe égale à m la masse totale ديال السوليد يقدر يكون composé fois l'accélération ديال g par rapport à r0 la somme des forces dans r0. هذه هي التيوريم de la résultante dynamique. ابليكيوها هنايا اشنو عندنا لو poids plus la réaction en a plus la réaction en i ok égale à m fois l'accélération au point g par rapport à r0. Donc le poids, je n'ai le poids l'expression dialogue. Le point, double point, ou moins mg
sinus de θ دائما كنحط ليكريتور فيكتوريال بحال ما هكذا ومن بعد كنبقى ندير البروجيكسيون. دابا نوريكم البروجيكسيون بسيطه. بلوس لا رياكسيون اون ا ما كنعرفوهاش بلوس لا رياكسيون اون اي قلنا هي ار اي سويفون زد 0 اللي هو sinus θ دبليو بلوس cos θ زد اوكي ايغال l'accélération قلنا هو موان دو ام ا لو sinus دو θ راه ديفلوبيناه المره اللي فاتت عندنا بسي سكوند سويفون يو plus psi point carré cos θ suivant W moins le psi point au carré sinus de θ suivant Z. وهذا هو l'expression اللي غنعملوا له la projection. هذا هو l'expression اللي غنعملوا له حنايا la projection على les vecteurs. اوكي. دونك هذا هو الاخر. دونك هذه ليكواسيون الاولى. ليكواسيون الاولى نبقى ندير لها البروجيكسيون. نجيو نحطوا ليكواسيون الثانيه اوكي حيت قال لنا عطينا غير ما طلبنيش نحسب حتى شي كومبوزونت هنايا لا ار لا والو نحافظ على لا كيسيون. قال لي نرجع لا كيسيون عطيني الاخرين لي تيوريم لي زيكواسيون اللي كي اشنو قال لي اون نيغليجون لي فروتمون كذا اكريغ لي زيكواسيون ترادويزون لي تيوريم جينيرال. نعطي غير لي زيكواسيون اللي كتبت دابا فينالمون ديفلوبي كل وحده ونحطها عاد من بعد نكالكولي هادو بلا بروجيكسيون. Donc, théorème de la résultante dynamique, salinaha. Ou bien, le théorème du moment dynamique. Le moment dynamique, c'est le moment de la force. Donc, hadi salinaha. Donc, théorème l'akhra. Donc, on a deux i. Théorème du moment dynamique. Théorème du moment dynamique. هاد التيوريم ديال المومون ديناميك اشنو كتقتضي قال لي دونك هاد التيوريم هادي بانني غادي نشوف قلنا ليغاليتي ديال لي دو تورسور في لا سيونس اللي دازت قبل دونك باللي لو مومون ديناميك اون ا حيت عندي لي دوني كامله في ا لو كالكول كامله افيكتيو اون ا ديال السوليد بارابور ار 0 هو لو مومون اون ا ديال هاد لا سوم ديال لي فورس اكستيريور كلهم اللي هما لو مومون اون ا دو لا du poids plus le moment en A de la réaction RA, la tigera suivant Z0, plus le moment en A de RI. Donc, là, on va déjà حسبنا. يلا نبداو le moment dynamique. شحال قلنا على le moment dynamique. Résultat. دي كنا لقينا في le moment dynamique. كنا لقينا سيدي بلي le moment dynamique égale à MA au carré sur 5 facteur de psi point sinus de θ. عملنا psi point sinus de θ. moins 20 psi point psi point carré cosinus de θ plus 2 phi point suivant u ok نقلوهم قاد plus 22 psi seconde sinus de θ w plus 2 phi de point plus psi de point psi بقاو دير لك باش ما تخاطلكمش مع phi cosinus de θ suivant z. Voilà, هذا هو l'expression ديال le moment dynamique égale le moment de la force. اشنو هو le moment ديال le poids قلنا هو moins de mga sinus de θ suivant u plus 2a ri sinus de θ suivant u حتى هو le moment ديال a ديال ار راه لقيناه الي نول. دونك فوالا ما تنساوش دونك هذه هي ليكريتور اللي كنقلبوا عليها. فوالا هذا هو لو مومون اللي كنقلبوا عليه. فوالا هذا هو ليكسبرسيون ديالو. سي تري بيان. فوالا ما تنساوش فوالا ها يو فوالا دبليو فوالا زد فوالا يو هنايا وفوالا يو هنايا حتى هنا اوكي. Voilà, donc on a W, on a Z, on a la réaction RA. Et voilà pour l'ARA. هنايا عاوتاني Z وعندنا W عندنا U W Z.
هكا باش تعلم تسطر على الامور اللي عندك، حيت كتغلطوا بزاف هاد لي بروجيكسيون كتنساو راسكم. دونك انا حطيت لي دو تيوريم ترادويزون هاد التيوريم دو مومون ديناميك والتيوريم دو لا ريزولتون ديناميك. بقى لي المرحله الاخرى كتقتضي انني نلقى دونك 6 يطلب مني 6 انني نعطي هاد ليكسبرسيون هادو 6 يطلب مني نعطي بسي دو تي في دو تي بسي دو تي ار ا ونعطي ار اي. هاد لي بروجيكسيون اللي كنجي كنعمل هنايا فاش كتشوف هنا، ولا يقدر تجي كيسيون كامله يقول لك ديتيرميني هذا، بمعنى كتجي كتشوف. دونك اول مرحله غادي نجي نشوف دابا بسي دو تي وفي دو تي، غادي نجي للتيوريم ديال المومون ديناميك. دونك غنسمي هاد ليكواسيون هادي، غنسمي هاد ليكواسيون هادي واحد، ونسمي هاد ليكواسيون هادي جوج. دونك ليكواسيون واحد شوف معايا مزيان، ليكواسيون تيوريم ديال المومون ديناميك جوج اللي فيها لي بسي ولي في، اوكي، اللي هي التيوريم دي مومون ديناميك. ولاحظ معايا غادي نجي ندير لي بروجيكسيون، اوكي، غادي نجي نعمل ندير لي بروجيكسيون. يلاه نبداو البروجيكسيون على دبليو في، بمعنى كنجي كنديرو سكالير دبليو في، ليكواسيون كامله سكالير دبليو في. فاش كنقولوا بروجيكسيون سوفون دبليو في، بمعنى كنقطعوا ليكواسيون 2 كامله وندير لها سكالير دبليو في، برودوي سكالير دبليو في، ونجي نشوفوا نجي ليكواسيون 2. دونك شنو عندنا؟ يو سكالير دبليو في راه الي نول، ها انت راه يو سكالير دبليو في راه هي زد سكالير دبليو في راه برودوي سكالير ماشي برودوي فيكتوريال الي نول، و دبليو في سكالير دبليو في راه هو واحد. كنهزو لي زيكسبرسيون اللي مع دبليو في، هذا اللي مع يو راه نول، اللي مع دبليو في 22 بسي 22 بسي سكوند سينوس دو تيتا دبليو في نحطوها 22 بسي سكوند سينوس دو تيتا اللي سويفون دبليو في. عاوتاني هذا زد سويفون زد راه الي نول، هذا ايغال هذا راه يو راه الي نول، دونك هذا راه الي نول. دونك شنو غتعطينا هذه؟ خليوها نجيو نديرو البروجيكسيون عاوتاني سويفون زد. علاش انا درت شوف علاش درت انا البروجيكسيون سويفون دبل في؟ علاش؟ حيت هنا عندي نفسي سكوند، متفقين؟ هنا عاوتاني عندي بالنسبه للاخر سويفون زد راه عندي في سكوند حتى هي. نقدر ندير البروجيكسيون كامله ونشوف شكون اللي غيخرجني، نقدر ندير البروجيكسيون كلهم. يلا نديرو كاع البروجيكسيون كامله سويفون دبل في سويفون زد. يلا سويفون زد اشنو عندي؟ فوالا سويفون زد ها ليكسبرسيون 2 في سكوند بلس بسي سكوند كوسينوس دو تيتا ايغال هذا راه نول ما نهزوش، ما كاين حتى شي اكسبرسيون اخرى هنا زاد، بقى لي غير هذا بوحديتو يو زد دبليو في زد يو زد راه نول، زد سكالير زد هي واحد كتساوي زيرو، حيت هذا البرودوي سكالير هذا كامله هذا موان دو ام جي ار اكس هكذا يو راه زيرو، غتجيني 2 في سكوند. دونك ليكواسيون دو كامله برودوي سكالير زد غتعطيني سيدي بلي 2 في 2 بوان بلس بسي 2 بوان كوس تيتا ايغال 0. وسويفون يو حتى هو سويفون يو غنجيو سويفون يو نشوف عندنا هاد الاكسبرسيون كامله اللي سويفون يو. اوكي نورمالمون هنا انا علاش قلت هذا ايغال زيرو، هذا ايغال زيرو حيت ايغال زيرو ما هزتش هاد الاكسبرسيون ام ا او كاري سور 5 اختزلت به. من نورمالمون هنا عندي يو وهنا عندي يو راه ضروري. شوف ام ا او كاري سور 5 تقدر تجي هنا دير ام ا او كاري سور 5 في 22 كذا كذا ايغال زيرو، لا داعي نكتبها. مي هنايا بويسكو لا بروجيكسيون هنا على يو وكاين هنا يو وكاين هنا يو خصني ضروري ام ا او كاري سور 5 هاد الاكسبرسيون انا نكوبيه ونقول لك. دونك هاد الاكسبرسيون كامل لي سويفون يو كيساوي سكالير يو هو هذاك، هاد الاكسبرسيون هذا فوالا ساوي ام او كاري ايغال. شوفوا ليغاليتي البروجيكسيون على يو هذا سكالير يو راه هو هذا يو سكالير يو هي واحد كوبي نكوليو هذا. اوكي دونك داكشي باش كتكون حاط الامور ديالك مقاده راه ما غاديش تكون مرتب الورقه ديالك في ليكزامان، راه ما غاتحتاجش انك اشاك فوا. دونك بلوس هاد لو تيرم هذا لي سويفون كنجي كنشوف اصلا دائما بقى عملوا هكذا ديروا لو بروجيكسيون ديال لي دو زيكواسيون شوف اشنو هو الدوني اللي تقدر تخرج منها. دونك بلوس هاد لو تيرم فوالا انا عطينا الاكسبرسيون دونك بلوس هذا البروجيكسيون على يو. دابا انا باغي نبدا بسي بوان في بوان نجي لهاد ليكواسيون هادي سويفون دبليو في. هاد لي زيكواسيون نسمي هادي بتي ا بتي بي بتي سي. نجي لبتي ا شنو تعطيني بتي ا؟ ليكواسيون بتي ا تعطيني بسي سكوند ايغال زيرو. اوكي امبليك بلي الا كانت بسي سكوند امبليك بلي بسي بوان ايغال كوا بلي بسي بوان ايغال واحد لا كونستونت نسميها سي 1.
Ça va? Donc, il y a l'intégration ديال هذه. L'intégration. بحال غنقول لك بسي سكوند هي بمعنى هي لا ديريفي ديال بسي بارابور تي بمعنى دي دو بسي هي سي 1 فوا دي دو تي. يلا انتيغري هنايا بسي دو تي ايغال هو سي 1 لانتيغرال ديال دي دو تي هو تي بلس بسي تي ايغال 0 بلس لا كونستون بسي 0. دونك عطانا بسي تي ايغال 0 اي لي نول. نجي عاوتاني لهنايا دونك بويسكو نرجع ليكواسيون بي اش تعطينا بي بويسكو. شوف معايا مزيان، شوف معايا هاد ليكسبرسيون بسي سكوند اي نول ما تبقى لي غير في سكوند حتى هي راه اي نول. في سكوند ايغال 0 امبليك باللي في بوان ايغال لا كونستانت سي 2 اللي هي لا ديريفي دو في بارابور تي بمعنى دي دو في هي لا كونستانت سي 2 فوا دي دو تي امبليك باللي في دو تي ايغال سي 2 فوا تي بلس في دو تي ايغال 0. صافا دونك عطينا ليكواسيون. دونك هاد لي دو زيكواسيون هادو هما اللي لقينا بهم بسي وفي. ولكن خصني ضروري نرجع لي دوني. قال لي اخر حاجه في ليكزيرسيس قال لنا شوف معايا مزيان، قال لنا باللي شوف معايا مزيان انا عندي في بسي دو تي ايغال 0 ايغال في دو تي ايغال 0 ايغال ا 0 بمعنى سي تري بيان من جهه اي. شوف معايا مزيان عطانا باللي بسي بوان اوكي بسي بوان de t égale à 0 égale à racine de g sur a. ولكن هنا لاحظت معايا شوف معايا بسي بوان. ها بسي بوان دائما بسي بوان سي اون كونستانت سي 1 اللي هي سي 1. دو ميم عندي عاوتاني في بوان دو تي ايغال 0 قال لي هي لا راسين دو جي سور ا عطاها لي في ليكزيرسيس. هي في بوان قدامكم ها في بوان ايغال سي 2. دونك فينالمون غادي تقول لي باللي هنا راه بسي دو تي راه هي في دو تي هي لا راسين دو جي سور ا. ما تنساش تضربها في التي راه لا راسين غير على جي سور ا فوا تي. اي فوالا لقينا الاخر. دابا نجي حددت بسي دو تي والاخرين نجي باغي نلقى لا رياكسيون. اشنو قال لي؟ قال لي ديتيرميني لا رياكسيون اون اي حتى لا رياكسيون اون ا. نجي نشوفوا لا رياكسيون اون اي. اولا بعدا علاش انا ما درتش هنايا البروجيكسيون ديال هاد ليكواسيون هادي لقى بها بسي دو تي ولقى فيها في دو تي. تقدر دير البروجيكسيون ديالها ولكن باقي عندك دي زانكوني فيها ار ا وفيها الاخرين وفيها ار اي انكوني وبلوتو راه ار لي انكوني. ما عرفتش دابا الا بغيت نجي نعمل البرودوي سكالير ار ا سكالير شي حاجه ما عارفش ار ا الكومبوزون ديالها سكالير مثلا يو ولا سكالير دبليو ولا كذا. دونك ار ا لي انكوني. دونك هنا كتركز مزيان كتشوف ليكواسيون اللي غتخرج. دونك انا غادي نجي دابا نشوف البروجيكسيون او يو. اشنو البروجيكسيون او يو اللي عطينا؟ هو لو بتي سي. لو بتي سي شنو عطانا؟ دونك بتي سي ممكن نخرجوا منه ار اي. ار اي. كتلاحظ هاد ليكواسيون هادي البروجيكسيون او يو. هذا هو البروجيكسيون على يو ممكن نخرجوا منه ار اي. ما فيش ار ا في هذه الحاله اكسبريسيون ما فيش ار ا حيت لو مومون ديالها راه نول. دونك غنجيو لهنايا دونك ونعملوا ليكواسيون سي. دونك هذه ليكواسيون سي باش انني هي البروجيكسيون على يو. فوالا دونك كتلاحظ هاد ليكسبرسيون سي بوان في بوان راه عندي لي زيكسبرسيون ديالهم. كتلاحظ ممكن نختزل بسينوس دو تيتا ولا ا سينوس دو تيتا. ا سينوس دو تيتا راه عندي ا سينوس دو تيتا ا سينوس دو تيتا ا سينوس دو تيتا غتبقى لي دو ار اي. اوكي فينالمون فاش غادي نجي نحط لي كالكول ديالي غنلقى بلي ار اي égale à mg sur 5, mg sur 5, 6 moins 10 cos θ. C'est très bien, غير الكالكول قسم على جوج هنايا. ما تنساش راه بسي بوان في بوان باش تعوض بسي بوان في بوان. بسي بوان وفي بوان تعوضهم. اوكي بسي بوان في بوان هذا راه بسي بوان ايكال 0 حتى هي دائما كونستونت. انت شوف غير الاكسبرسيون ديري في بسي بوان في بوان هو راسين دو جي سور ا. اوكي راسين دو جي سور ا. وما تنساش راه عندك برودوي هنا بسي بوان فوق بسي بوان راسين دو جي سور ا فوا جي سور ا هو جي سور ا. عاوتاني جي سور ا تختزل لك. سي تري بيان. دونك فوالا هذا ار اي. لقينا ليكسبرسيون ديال ار اي صافي سي في.
كاينه ليكسبرسيون ديال ار. بقات لنا ار ا. كيفاش نلقاو ار ا؟ نجي نرجع لا ريزولطون ديناميك دونك ار ا هنايا هي اللي بقات انكوني في هاد ليكسبرسيون هذا كله. هاد ليكسبرسيون هذا كله تيوريم دو لا ريزولطون ديناميك ار ا هو اللي بوحديتو باقي لنا هنايا. دونك غنجي نقبطو ونعوض. ما ننساش راه هاد لي دوني هما اللي نفعوني. شوف بسي سكوند، بسي سكوند وفي سكوند راه نول، بسي سكوند وفي سكوند راه نول. داكشي باش قلت لك ما يمكنش تطبق هاد التيوريم وانت مازال ما عندكش الاخرين. دونك هذه الديناميك تيوريم دو لا ريزولطون ديناميك. وانا راه قلت هنايا باللي قلت هنا سيدي باللي بسي سكوند راه الي نول. دونك هذا راه قلنا ار اي فاكتور وهذا راه ار ا. اشنو قلنا على بسي سكوند راه الي نول؟ فيها كايناش في سكوند ما كايناش. دونك بسي بوان راه معروفه هي راسين دو جي سور ا. عاوتاني او كاري غتولي هي جي سور ا. اوكي. وغتجيك من هنايا، غتجيك من هنايا باللي ار ا ايكال غنديو هذا لك الطرف الاخر، هاد موا ام جي، هادي موا ام جي غتمشي للطرف الاخر تولي بلوس ام جي سينوس تيتا دبليو بلس كوسينوس تيتا زد موا ار اي. موا ار اي راه ديجا حسبناها، موا اللي هي موا ام جي sur 5 facteur de 6 moins 10 cos θ ار اي facteur de sinus de θ w plus cos θ z. وما ننساوش هاد الاكسبرسيون الاخر اللي هو moins de ma moins de ma sinus θ بسي secondes suivant u راه il est nul. ok. sinus de θ جينا بسي point au carré cos θ w moins psi point sinus θ. ok. moins psi point, psi point je pense moins psi point. ok. moins psi point au carré حتى هي sinus de θ suivant z. ok. فينالمون غاديفلوبي لو كالكول تجمع الطرفين اللي مع دبليو اللي مع زد بوحديتو غتلقاك موان ام جي سور 5. لو وصلتي لهاد المرحله صافي راه كيبقى لك غير كالكول بسيط، كتجمع غير لي تيرم سويفون دبليو موان 10 موان كوس ثيتا سويفون زد. وهانت لقيتي ليكسبرسيون ديال ار ا. انا قبيله راه ما كانش عندي ار ا باش ندير له البروجيكسيون. دابا الا بغيت ندير غير ار ا سكالير دبليو ما عارف عليه حتى شي حاجه، عاد دابا ممكن نديرها. قبيله كلا بغيت ندير البروجيكسيون ديال ليكواسيون ديال التيوريم ديال ريزولطون ديناميك اللي هي هذه اللي قدامي، ما يمكنليش ما عرفش ار ا حيت انا عارف ار اي، حيت ار اي قال لي راه كاين ما كاينش الاخر، ما كاينش الفروضمون. مي في لو بوين ا راه ما عارفش ار ا راه ما عارفش بو ار ا راه ما عارفش هنايا. داكشي باش ما يمكنليش ندير البروجيكسيون درتها كيلكون. اوكي. يلا بون كوراج وما تنساوش هاد ليكزام عاودوه مزيان باش تاخذوا لي زاستوس ديالو وتفهموه. بون كوراج ليكزامان جاي ان شاء الله.